طيب في البداية يا دكتور، ممكن تعرف لنا بشكل بسيط البحث الطبي لطالب عايز يبدأ آداب في المجال ده وعايز يعمل البحوث الخاصة به، وشنو الفرق بين زول بيقرأ بس قراية أكاديمية ويهتم بالجانب العلمي أو جانب البحوث، وبين زول بيعمل بحوث بيحاول إنه يطور في المجال ده. طبعا افتكر سؤالين مهمين جدا ومحورين تماما. السؤال الاول اللي هو ما هو المقصود بالريسيرش وما الذي يقصده بالريسيرش. طيب لما نتكلم عن بحث نكون قصدنا شنو بالظبط. والسؤال الثاني ان هو الفرق بين الشخص اللي بيقرا ريسيرش والشخص اللي بيعمل ريسيرش. طيب عشان نفهم فكره الريسيرش بشكل مبسط شديد. خلاص، سواء احنا كطلاب، انتوا كطلاب او في الممارسه الصحيه او الممارسه الطبيه او في المجتمع في العموم، بيكون عندنا ملاحظات معينه. على سبيل المثال مثلا انت مثلا شغال تخصصك مثلا في مجال الاطفال، طيب فلاحظت انه في دواء معين بيشتغل بكفاءة معينة في مجموعة عمرية معينة، لكن بكفاءة أقل في مجموعة عمرية أخرى، والاثنين أطفال يعني لسه ستيل في الإيج اللي هم يعتبر تشيلدرن إيج. أو أنت لاحظت مثلا إنه أعراض مرض معين منتشر، دايابيتس، هايبرتنشن، وات ايفر الكونديشن از، الناس اللي بيجوا من منطقة معينة الأعراض عندهم مختلفة من الأعراض اللي بتظهر في الناس جايين من منطقة تانية. ده اوبزرفيشن مش كده؟ طيب انت لاحظت مثلا انه والله مثلا الطلبة نقول خلال فترة الامتحانات مثلا بيكون بتصل من عندهم سلوكيات معينة مثلا. خلاص، بيبدأ مثلا يشرب مشروبات طاقة، قهوة زيادة، تدخين، وتفر الحاجة الملاحظة اللي ممكن تكون شنو. تمام، فدي كلها عبارة عن ملاحظات. السؤال بيكون ان احنا عايزين نفهم الملاحظات دي. السؤال احنا عايزين نفهم الظاهرة دي، ظاهرة انه داخل مثلا اختلاف فعالية الدواء بين فئات عمرية مختلفة، او الاختلاف اللي ظاهرة اختلاف الاعراض عند مجموعات مختلفة لنفس المرض، او ظاهرة مثلا تعاطي مادة معينة، او تغير معين في السلوك. خلاص، ده على مستوى يعني مستوى المجتمع الصغير، يعني مجتمع ممكن تكون على مستوى المجتمع السوداني ككل، يعني او السودان ككل، او الوطن ككل، او منطقة جغرافية كبيرة. طيب، يبقى احنا عندنا سؤال، يبقى بداية كده في سؤال. السؤال ده ممكن اجابه بالخبرة، صح؟ يعني وضح مثلا انا من خبرتي مثلا في الهايبرتنشن، ولا خبرتي في التدريس، ولا خبرتي في اي حاجه، ممكن اجاوب بخبرتي. تمام كده. لكن السؤال الاشكال بيكون وين؟ في ان انا اجاوب بالخبره او رايي كده المبني على تجاربي الشخصيه. التجارب الشخصيه هي تبقى تجارب شخصيه، مش كده؟ انطباعات شخصيه. فهذه الظواهر احنا بنحتاج احنا نقول ندرسها. طيب، لانه اعتماد على الانطباعات او على الاراء بيكون شكل فيري سبجكتيف، حاجه ما نقدر نمسكها وما نقدر نقيس عليها. يبقى واحد يكون في ملاحظه او في ظاهره معينه انا محتاج ادرسها. اثنين، بيكون عندي سؤال معين انا داير اساله، فالسؤال ده بيكون عباره عن انه ليه في فرق في الاعراض، ليه الفعاليه بتختلف، ليه في سلوكات معينه تظهر. تمام كده. طيب، يبقى عندي سؤال. السؤال ده انا عايز اجاوبه زي ما قلنا، ممكن اجاوبه بخبرتي، بس خبرات بتتفاوت من شخص لاخر. يبقى انا عايز طريقه منهجيه، بمعنى ان هي طريقه انا الاجابه اللي بتطلع لي انا هي نفس الاجابه اللي بتطلع لك انت، او حتطلع لاي شخص بيحاول يجاوب على نفس السؤال ده. طيب، عشان نقدر يكون عندنا حاجه نقدر نقيس عليها. طيب، الطريقه المنهجيه دي في اجابه الاسئله، اول حاجه لازم يكون عنده سؤال ذو اهميه. خلاص، يعني ما اي في اسئله كثيره ممكن ما تكون ما عندها يعني صعب ان احنا نجاوب نحاول نسال بحث. لكن على اي حال عندها قيمه معينه او اهميه معينه، اهميه طبيه، اهميه صحيه، اهميه مجتمعيه، فسؤال مهم. السؤال ده احنا بنحاول نجاوبه بطريقه منهجيه باتباع خطوات معينه. الخطوه الاولى هي كذا، الخطوه الثانيه هي كذا، الخطوه الثالثه هي كذا. على سبيل المثال مثلا بنبدا بنقرا في الليترشر، بنقرا في المقالات المنشوره سابقا عشان نشوف يمكن نلقى معلومه اوريدي موجوده. يعني انا ليه في اختلاف في اعراض مرض معين، اقرا في الليترشر، وده بيربط في هيربط رسمي مع سؤالك الثاني بتاع الفرق بين القرايه والريسيرش والكوندكت اوف ريسيرش. طيب، القيام بالابحاث، انه ممكن الاجابه تكون موجوده اوريدي، فما عندها معنى ان انا اعيد انتاج العجز زي ما يقولوا. طيب، وانه انا اعيد عمليه ريسيرش ثاني ودراسه ثانيه عشان اجاوب على سؤال اوريدي جاوب قبل كده. يبقى الحاله الاولى بمشي في الليترشر. طيب، ما في ليترشر، اما لقيت ليترشر بالضبط بيجاوب على السؤال اللي انا يعني عايزه، او انا عايز حاجه تكون حاجه حقتي انا، يعني حاجه خاصه بالمجتمع بتاعي انا. طيب،
وقتها انا بقوم بحاول اجاوب على الاسئله دي، بقوم بخط مقترح بحثي. مقترح البحث ده بيمر بمرحلتين. المرحله الاولى اللي هي مرحله المراجعه العلميه اللي هي بيسموها التكنيكال ريفيو او الميثودولوجيكال ريفيو او ساينتفك ريفيو حسب المسمى. بعد ما يمر بان هو منهجيا صحيح ميثودولوجيكالي هو it is sound، بيمر بمرحله ثانيه بفلتر ثاني اسمه الاثيكال ريفيو، هنتكلم عنه لاحقا، اللي هو بيكون في لجنه مختصه بمراجعه الجوانب الاخلاقيه من البحث ده. طيب يبقى في سؤال عايزين نجاوبه بطريقه منهجيه. الطريقه المنهجيه دي لازم تستوفي شرطين: واحد تكون سليمه من الجهه العلميه وسليمه من الجهه الاخلاقيه. تمام كده؟ طيب فبعد كده انا بقوم بطلع بعمل المنهجيه بتاعتي دي، بطبقها، بجمع البيانات بطريقه معينه، بحللها بطريقه معينه، بوصل لنتائج معينه. هذه نتائج صحيح ما بالضروره ممكن تتحول يعني بتغير معالم يعني ما حغير جايد لاينز عشان دراسه واحده، لكن اللي بيحصل شنو؟ وده اللي يمكن كلام يعني قلناه في اجابه عن سؤال سابق، اللي هو موضوع انه البحث هو عباره عن تراكم معرفي. طيب يعني انا بطلع بنتيجه معينه، بعدين واحد ثاني بيشتغل بيطلع في بنتيجه معينه، وبعدين واحد بيشتغل بيطلع في نتيجه معينه. تجميع هذه النتائج ومقارنتها ببعضها البعض، وقتها انا لما نقارن هذه النتائج ببعضها البعض، وقتها ممكن اصل لكونكلوجن مختلف. ممكن احول اطلع انا طلعت من الريزلتس بتاعت الستدي الى حاجه بيسموها الايفيدنس. طيب الايفيدنس ده اللي هي عباره عن البرهان، انه يفترض ان البراكتس بتاعنا ده ما يكون مبني على الانطباعات وعلى الاراء وعلى خبرتي وخبرتك، تمام، لانه يكون مبني على برهان، على ايفيدنس. الايفيدنس بتيجي من most of the time بتيجي من الريسيرش. فباختصار الريسيرش هو عباره عن البحث، هو عباره عن انه انا عندي ملاحظه معينه خلقت عندي سؤال معين. السؤال ده انا بتابع منهجيه علميه، منهجيه معروفه ومتفق عليها، عشان احاول اجابه عن هذا السؤال، بوصل لنتائج معينه، وهذه النتائج بعد كده بقوم بستعملها في الممارسه بتاعتي على اي مستوى من المستويات. طيب فده فتعرف ب وات از ريسيرش. السؤال الثاني اللي هو برضه في غايه الاهميه في تقديري، اللي هو انه طيب واحد اقرا ريسيرش ولا اعمل ريسيرش؟ هو الخيار ما خيارين، يعني ما ايذر اور، يعني القضيه ليس اما او، وانما هو ان احنا لازم نقرا، لازم يكون عندنا اطلاع على الليترشر، على الادبيات المنشوره في المجال بتاعي، عشان انا اتطور كطالب طب. انت بتقرا التكست بوكس مش كده، لكن في نفس الوقت انت عايز تكون يعني التكست بوك طبعا بتاخد وقت طويل عشان تبي ابديتد. يعني التكست بوك لو سريعين مثلا بيعملوا ابديت كل سنتين، وفي بعض التكست بوكس الكبيره بتتغير كل 5 سنين مثلا، خلاص. فاكيد في السنتين او في ال5 سنين دي في ابديتس كثيره حصلت، في تغييرات كثيره حصلت. انا يفترض كطالب طب وبعد كده كممارس يفترض ان انا اكون مطلع على هذه الحاجات الجديده اللي بتحصل في المجال بتاعي ده مهما يكون التخصص بتاعي. يبقى انا لازم اطلع، عشان الاطلاع ده هو اللي بيطورني على كطالب وبعد كده كممارس. تمام كده؟ طيب فيجي بعد كده اللي هي فكره انه 200 انا انتقل من القراءه للعمل. طيب هنا في حاجتين مهمين انا عايز اشير لهم. الحاجه الاولى ان احنا الجزء واحده من الاهداف الرئيسيه فكره ان انا اقرا ريسيرش، اقرا الادبيات المنشوره والمقالات المنشوره والدراسات المنشوره، انه انا اجهز نفسي عشان اكون باحث. بمعنى ان انا ما طوالي كده طوالي اقوم يلا خلاص امشي يبقى كتاب بتاع ريسيرش ميثودولوجي واقوم اشوف الخطوات. يعني مش كوك بوك، هو يعني هو مش كتاب بتاع طبيخ يعني يعني اكتب دي المقادير ودي الطريقه ويلا وشغلنا فيديو ونخد ونعمل الخطوات وهنطلع بنفس النتائج. خلاص لا، الموضوع ان انت لازم تقرا كتير عشان تتعلم، تقرا كتير مقالات كتير عشان تعرف المقال بيترتب كيف، بيتكتب كيف، المراجع بتتكتب كيف الى اخره. يبقى القراءة هي مرحلة أساسية وضرورية لتعلم مهارات البحث، عشان تعرف البحث بتتعامل كيف وبتتكتب كيف وتعرض كيف وتنشر كيف. طيب في دي جزئية عامة في كل الدنيا. في جزئية بقى اللي هي بتاع إنه الإشكال بيكون وين، ودي يمكن هنتطرق له في أكثر من جزئية في حوارنا اليوم، اللي هو في ريسيرش جاب بين الجلوبال نورث والجلوبال ساوث. بمعنى إنه شمال الكرة الأرضية هو يعني أكثر من 90% من الإنتاج العالمي للمعرفة بيجي من شمال الكرة الأرضية.
الشمال المتوسط بشكل رئيسي حقيقة عشان نكون يعني واقعيين بيجي من غرب أوروبا الغربية وأمريكا الشمالية. الصين دخلت في الخط، بدأت تنتج بإنتاج عدديا كبير. روسيا عندها تمام. الشرق الأوسط بدأ يتحرك بشكل كبير بالذات يعني دول الخليج، لكن سب سهران أفريقيا خلاص، وبما فيها منطقتنا يعني منطقة الميدل إيست ونورث أفريقيا وسب سهران أفريقيا. طيب ما زال مشاركتنا في المعرفة يعني ضئيلة جدا. طيب واحد يقول لك طيب انا داير باشا يعني طب ما هو في ناس شغاله وعندها قروش وعندها الزمن وعندها امكانيات، عملت الريسيرش بتاعها وجابت لي نتائج جاهزه. طب ما انا اتعب نفسي ليه ما اخذ جاب لي نتائج جاهزه وخدت لي في التكست بوك وجاب لي في المجلات وانا اقرا المقالات واطبق. هنا بيكون في اشكال اكثر من اشكال. خلينا نبدا بالاشكال العملي بعدين نتكلم في الاشكال الفلسفي يعني في الموضوع. الاشكال العملي وين؟ انه الدراسات دي لما بتتعمل في الغالب بتتعامل على مجتمعات هم، خلاص بتتعامل على معايير هم، ما بتتعامل على معاييرنا احنا. طيب السؤال بيكون طب انا المشكله وين؟ طب ناخد الفاليوز بتاعت الجلوبال نورث. لا احنا عارفين من الممارسه او انه في اختلافات جينيه واختلافات ديموغرافيه واختلافات في الفود كلتشر بتاعتنا وفي الاكل بتاعنا وفي اختلافات كتير. وبالتالي افتراض ان احنا عشان كلنا هيومنز فاحنا كلنا عندنا ذا سيم فاليوز، اختيار يعني منطقيا ما صحيح. وبالتالي احنا محتاجين يكون عندنا دراساتنا الخاصه بينا عشان نقدر نعمل البالانس ده، نعمل كونتريبيوشن ده عشان نعرف الطبيعه بتاع ناسنا. يعني احنا في ناس ممكن اتوقع يعني يكون في ناس مصنفين بحاجه معينه، احنا عارفين انه زملائنا في التخصصات المختلفه بيلاقوا انه في ناس طبيعيين they are otherwise healthy غير بس الريدنج بتاعتهم مختلفه. طب احنا الريدنج مختلفه او الاب نورمال دي جات من وين؟ جات من فكره ان احنا خدنا النورمال اساسا من مراجع ما حقتنا، من مراجع ما حقتنا، من ناس ما ناسنا، من بلد ما حقنا، خلاص. فدي جزئيه حد اشير لها. دي فتتعلق بالجانب خلينا نقول الفيزيولوجي في الموضوع او العملي في الموضوع. الجانب الثاني هو الموضوع الفلسفي في الموضوع شويه، اللي هو موضوع ان احنا لا يمكن ان احنا نظل في حاله التلقي المعرفي ودون الاسهام المعرفي. بمعنى ان احنا نستهلك في المعرفه وبعدين احنا لازم يكون عندنا اسهام في المعرفه، خلاص. يعني ولازم يكون عندنا كونتريبيوشن للمعرفه دي، لازم يكون عندنا يعني نحاول قدر المستطاع في ان احنا نشارك المعلومات والدراسات والنتائج اللي احنا طلعنا بها من البحوث اللي اتعملت على ناسنا واحنا عملناها مع ناسنا. طيب عشان نوري انه في طبيعي عندنا واحنا عندنا فاليوز مختلفه والى اخره. ف it's really important to have this balance. الخلاصه ان احنا هل الموضوع القراءه مهمه جدا، قراءه البحوث والدراسات مهمه جدا، ولا يمكن ان انت تعمل ولا ينصح اصلا ان انت تعمل دراسه ما لم تكون قارئ ومطلع على الدراسات اللي اتعملت في المجال بتاعك، خلاص كده. طيب الحاجه الثانيه بعد كده انه احنا محتاجين الحاجه دي ليه؟ لسببين. السبب الاول ان احنا نشوف ظواهرنا بعيوننا بتجاربنا بفهمنا احنا، واحد. والحاجه الثانيه ان احنا لازم يكون في شكل من اشكال النولج جاب بين الجلوبال نورث والجلوبال ساوث، الفجوه المعرفيه الحاصله بين اسهام الجلوبال نورث شمال الكره الارضيه وجنوبها لازم يقل. فكرة ان احنا دائما متلقين للمعرفة، دائما متلقين للمعونات، دائما متلقين يعني ما ده حاجة لازم ما كويسة، ما هيلثي، ما صحية لعقولنا ولأفكارنا ولقدرتنا على الإنتاج ولقدرتنا على التفكير وقدرتنا على الإبداع. دي ما حتتأتى إلا بإن احنا نعمل ريسيرش، نقرأ صح، مهم جدا نقرأ ونطلع ونكون أب تو ديت، لكن لازم احنا كمان يكون عندنا اللسان بتاعنا. أتمنى يكون كده جاوبتك على سؤالنا المهمين.